من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب
والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا شعبان صاحب وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله، الله أكبر. ما شاء الله. زوجت الأخرى الثالثة. المؤمن المهيمن العزيز الجبار ما شاء الله ما شاء الله. المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون.
والله الذي لا قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب عیدی شعبان صاحب قرائے مصر قرائے پاکستان والله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم والله له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر بسم
ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى للآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث नाराय तकबीर, नाराय तकबीर। कुर्राई तंजानिया, कुर्राई मिस्र, कुर्राई पाकिस्तान, समीउल्लाह मुजाहिद साहब, कारी उस्मान साहब। والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ملګری لاسونه ورته شناوي داسې وناس ته باندې الله اکبر زنده‌باد وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى لا إله إلا الله
بسم الله الرحمن الرحيم. لا وللآخرة خير لك من الأولى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر ووجدك ما شاء الله ما شاء الله خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم
علم الإنسان ما لم يعلم لا صدق الله